شايف الفيديو ده؟ 110 مليون 24,000 25. في 2001 اتولد الطفل المصري محمود وائل، وده مش طفل عادي، ده كان عبقري وكان صاحب الفضل في مقولة أذكى طفل في العالم الطفل المصري. من مصر محمود وائل حاصل على لقب أذكى طفل في العالم عام 2005. ولما كان عنده 9 سنين حقق إنجاز رهيب، بقى أصغر شخص في العالم يحصل على شهادة مايكروسوفت، أصغر مبرمج كمبيوتر في العالم من مايكروسوفت. الشاهد بقى من قصة الباشمهندس محمود إن إزاي هو مش مسلط عليه الضوء لدرجة إن كل الشباب تتمنى إنها تبقى زيه. ليه مش بنحاول نصدر القدوة دي للطلب، بدل ما الطالب شايف إن الناس اللي بتقدم أشياء ملهاش لازمة هم اللي نجوم المجتمع، لا نوري للعلماء والفنانين اللي بيقدموا قيمة للناس ونصدروهم دايما ليه في التلفزيون. وده اللي أنا هحاول أعمله في الأيام الجاية بإذن الله تعالى. السلام عليكم، ازيكم يا فاني؟ كل سنه وانت طيب. طبعا دي حاجه تبسطني ان انت تعمل فيديو عني. انا محمود وائل، حاصل على لقب اذكى طفل في العالم، واصغر مبرمج كمبيوتر في العالم، واصغر مصمم شبكات انترنت في العالم، وحاليا انا في اسبانيا بعمل الماجستير بتاعي.